بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاولوا نشوفوا الطريقة الثانية كيفاش نكريو ويب ماب بدل ما ندخلوا لأركجيس أونلاين ونفتحوا هذاك الفيشي زيب. دابا غنشوف الطريقة الثانية هي أننا غادي نكريو مباشرة من أركجيس برو، نكريو الويب ماب ديالنا. دونك غنفتحو أركجيس برو. دونك وريتكم في حلقات اللي سبقوا كيفاش نكريو الكونت ديالنا في أركجيس أونلاين، كيفاش نستافدو من الفري تريال ديال أركجيس أونلاين وديال الأركجيس برو، وكيفاش غادي نتيليشارجيو أركجيس برو ونفتحوه ونخدمو بيه. دونك نفتحو ان بروجي جديد، غالبا بروجي جديد. دونك هذا هو النوفوتي في هاد الأركجيس برو فيرسيون جديدة. أنا ولا كيخدم بدي بروجي، مكناش كنخدمو كاتالوج وهادي، كنخدمو بروجي مباشرة. دونك هنا ادد غادي ناجوتيو لي كوش دو فورم، راه كيما وريتكم راه كاين غادي ناجوتيو لي كوش دو فورم من هنا، نديرو ادد داتا. غادي نمشيو للفيشي ديالنا اللي بغينا نجبدو منو لي كوش دو فورم ديالنا. هو مثلا نختارو كيما درنا سابقا، غنختارو لاشاس، نختارو لي زامودياسيون ولا ريزيرف دو شاس، لي كوش ديال لي زامودياسيون ولا ريزيرف دو شاس. هاد لي كوش دونك بالنسبة لي بغينا نموديفيو في هادو دي كوش كي سون دي كوش دو فورم ديالنا بوليغون، يمكن لينا نموديفيو. دونك غادي نديرو سامبولوجي نموديفيو باش نديفيرونسيو بين لي زامودياسيون مثلا ولا لي جو د ريزيرف. مثلا عندنا الحالة الأولى ديال لي جو د ريزيرف، يمكن لينا هنا من هنا سامبول سينجل سامبول نديرو يونيك فاليو، وهنا نختارو تايب، نختارو النوع ولا ديال لا ريزيرف. يعني كاين عندنا ثلاثة ديال الأنواع كما كتعرفوا، إما أ إما بي إما ريزيرف بيرمانونت. ثلاثة دونك كيتلونوا، كل واحد كيتلون بلون، كياخد لون. بالنسبة لي زامودياسيون لا ميم شوز، حتى هما نغيروهم نديرو يونيك فاليوز، وهنا غادي نديرو امودياتير باش نديفيرونسيو بيناتهم باش يبانو لينا هنايا، تبان لينا لا ديفيرونس في لي زامودياسيون. دونك دو كوش دو فورم اللي هما سو فورم دو بوليغون مباشرة من أركجيس كيسمح لينا أننا نبارطاجيوهم في الويب عن بهاد لوبسيون ديال شير ولا بارطاجي. إلا كان عندكم فيرسيون فرونسيز أغلبية غيكون انستالاها، ما كاينش شي اختلاف كبير. دونك هنا كنجيو كنديرو غادي بيبليش ويب لاير. دابا نبيبليو هادي في الويب لاير، ولينا فيك ديك ريستريكسيون ما نبيبليوهاش بيبليك، غادي نخليوها في لورغانيزاسيون ديالنا. هنا كنعطيو السمية ديال هاد الويب لاير، نديرو شاس 2020 شاس 2020. السوماري يعني ريزيمي يمكن لينا نكتبو اللي بغينا. تاكس هو مو كلي لي مو كلي واحد ولا جوج باش نقدرو نريبيريو من بعد الويب لاير ديالنا في سور الويب. دونك هنا كندوزو مباشرة لبيبليش، ما نديروش كاع اناليز. تقريبا يقدر يعطينا دي ميساج ولا شي حاجة ديرور، معليش. المهم كندوزو نيشان مباشرة بيبليو. نتسناو شي شوية، كياخد شي شوية الوقت لا بيبليكاسيون ديال هذا في الويب. هنا ديال الانترفاس ديال أركجيس برو، هذا البروجي اللي كنخدمو فيه الماب ديالنا. هذه الطريقة الثانية إلا بغينا ناجوتيو دي كوش دو فورم ولا بغينا ناجوتيو بدل ما نكليكيو على ماب، يمكن لينا نجيو للماب نديرو ادد داتا. هادو لي بيز ماب، يعني إلا بغينا نختارو الخلفية ديال الصورة واش تكون ايماجري ولا طوبو ولا اللي بغينا نختارو. هادو كاع دي كوموند دي بوطون
هذا بالنسبة لنا بغينا نانسيريو دي لايات ولا نيو ماب جديدة. انسير هذا هو لي بوطون اللي مهمين بزاف. هذا انسير. اناليز هذه لا اناليز سباسيال بغينا نديروهم. فيو إلا مثلا اختفاو لينا هاد لي فينيتر يمكن لينا نعاودو نديرو ريزيت بانيس ويمكن لينا غادي ديك الساعة غادي يبانو لينا هادو إلا اختفاو لينا. هذا هو لي بوطون اللي مهمين بزاف هنايا. كاين ايديتي إلا بغيتي تايديتي هادي ليديت إلا بغيتي ديجيتاليزي كتستعمل هاد ايديت غادي تسميهم ايماجري كتخدم على لي زيماج ساتيليتير شير إلا بغيتي تبارطاجي اكسيتيرا. دونك داتا كدا هادو لي زوبسيون من بعد نشوفهم. دونك هنايا راه الويب بلاير صافي تكريات. هنا غنجيو ماناج دي ويب بلاير نكليكيو عليها. إلفو نكليكيو عليها راه مباشرة غادي يدينا الاركجيس اونلاين. يعني كنطالقو من واحد لابليكاسيون اللي هي لوكال اركجيس برو اللي كتبقى الى واحد لابليكاسيون اللي هي سور لو ويب اللي كتسمح لينا اننا نبارطاجيو هذيك الويب ماب هذيك لاكارت ديالنا في الويب. دونك هي هذه لاكارت ديالنا. دونك غادي نجيو غادي نديرو اوبن ان ماب فيو باش نشوفوها. دونك هنا كيعطينا كنرجعو بحال اننا بحال الحصه اللي سبقات كيفاش بدينا مباشره من هنا وجدنا الكوش لي فيشي لي شيف فايل ولا لي كوش دو فورم جبناهم سو فورم زيب. دابا مباشره دزنا من اركجيس برو مباشره دزنا للويب لاير. دونك هادو هما لي كوش ديالنا يمكن لينا نشوفوهم نعينوهم يمكن لينا نموديفيو هاد الاسماء ديال هاد لي كوش. بحال دابا هاد لاكوش خاصه بلي ريزيرف يمكن لينا نجيو هنا نديرو غونومي يمكن لينا نقولو جو دو ريزيرف سيت ان جو دو ريزيرف ولا ريزيرف ولا لي ريزيرف دو شاس. هادو هما لي ريزيرف. وبالنسبه لهادي هادو هما لي زامودياسيون مثلا نجيو هنا ونديرو غونوم هادو هما لي زامودياسيون زامودياسيون. اوكي هنا غادي نمشيو لسيف نسجلوها نديرو شاس شاس ريجيون 2020. هنا التاكس اللي بغينا نديرو شاس هي اللي مهمه كمون كلي مهم اللي بغينا نقلبو عليها. هنا غنديرو سيف ماب. ملي كنسجلوها راه مباشرة كنلقاوها كتسجل لينا في الكونطون ديالنا. دونك قبل ما ندوزو لشير ولا بارطاجي ضروري خصنا نكونو مسجلين. دونك دابا غنديرو لها شير باش غنديرو لها بارطاجي هذيك لورغانيزاسيون ديالنا فقط باش نخليوها عندنا ونكريو واحد الويب ابليكاسيون كيما شفنا في الحصه اللي سبقات افيك هاد ويب اب بيلدر هو اللي كيعطينا هاد كاين طرق كاين اشكال اخرى اللي باش نبارطاجيوها ولكن غالبا هاد ويب اب بيلدر مزيان. get started نبداو. هنا كنختارو لو تيم اللي بغينا كيفاش بغينا لو تيم يبان هنا اش من كولور بغينا نختارو لا كولور ستيل ونختارو مثلا لايوت كيفاش بغينا سميتو. يمكن لينا هنايا راه يمكن لك نزيدو كيسمح لينا اننا نزيدو دي زابليكاسيون في هاد نزيدو دي بوطون نزيدو دي بوطون ديال امبريمي ولا نزيدو اللي بغينا. هذا هو شنو كيسمح لينا هاد الويب بيلدر. بدل هاد الارقام هادو يمكن لينا نزيدو دوطر كوموند يمكن نزيدو دي كوموند.
هذا ديجا كاين هاد لوكيشن بغينا نزيدوها ماي لوكيشن ماي هوم. يمكن لك دونك هاد لي نيميرو يقدروا ترومبلاساو بهاد لي كوموند. المهم باش ما ديطاييش بزاف نخليكم نتوما تكتشفوا هادشي. دونك انا بالنسبه لي نشوف ندير بريفيو باش نفيزياليزي هاد لابليكاسيون ديالي كيفاش غتبان التليفون ولا في الطابلت ولا اللابتوب ولا فيما بغينا، وندير لها سيف. الفوا غنديرو سيف تسجلات الى رجعنا لاركجيس اونلاين، الا رجعنا لاركجيس اونلاين وجينا الكونتنت غنلقاوها كاينه هنايا. الما ديال كاينه شاس ريجيون نور ويست 2020 هي هادي. الا فتحناها غادي تفتح، هي هادي الابليكاسيون ديالنا. الا بغينا نبارطاجيوها كنكوبيو هاد لو كود يو ار ال، هاد لو كود نكوبيو كليكيو عليه بحال هكذا، ويمكن لينا نانسيريو مثلا في الفيسبوك ولا ننزل في الواتساب ولا نانسيري بارتو ايمايل ولا يمكن لينا نانسيريو باش ناكسيديو ديريكتومون لابليكاسيون ديالنا. وهكذا كنكونوا ختمنا هاد الحصة، وإلى الملتقى إن شاء الله في الحصص القادمة.